نشكر الشاعر مبارك عبد الله العميان على هذه المشاركة، وينتقل الميكروفون إلى الشاعر محمد العزام فليتفضل. السلام عليكم ورحمة الله، مسيكم بخير جميع، مرحبا ومسهلا، بيض الله وجهكم وبيض الله وجهك يا محمد فهد، بيض الله وجهك يا علي غياثين وناصر بن ثوين، إن شاء الله البيرق في الكويت وفي الكويت. يقول: يا عزيز الشان يا رب الأنام، نعبدك خشية وباسمك نستعين، بك بدينا يلولي مبدأ الكلام، ومن بعدها يا رجال الغانمين، المعاني شوشت والقاف حام، كان حر يرقب الصيد السمين، المعاني شوشت والقاف حام، كان حر يرقب الصيد السمين، من صميم الروح والخافق سلام، كل حرف ينكتب فيكم يزين، ارحبوا وارحبوا بعداد من صلى وصام، شوفكم منوة ضمير وسعد عين، دقت الساعة وصار الاحتدام، وين من هو يرتكي للحمل وين، يا هل الطولات عالين المقام، نبغي الفزعة بذا الماقف تبين، وخابر وقفاتكم ذروة سنام، صيتها يبقى على مر السنين، وشاعر المليون ناصر يوم قام احتزم فينا وحنا حاضرين، ومثل الكويت الفخر دار الكرام، وحنذراها من جموع العائلين، دارنا دار المعزة والسلام، وكلنا من دونها حصن حصين، ومثل أهل الطيب من شرق وشام، ومثل أهل الطيب من شرق وشام، بل حضور الذرب والقاف الرزين، وانت دارك يا ميان صير ويام لابتين يوم الملاقى ما تلين، يوم هاب الرمح والسيف الحسام، نشفق الحظ المنايا واردين، حنها للوقفة مقابس الظلام، مزبن المظهود لجنازبين، ارفع احجاجك ومثلك ما يضام، ودامها تصويت ربك مرتكين، كم رفيق شاش في شوفك وقام، ثم خذ الجوال في عرض اليمين، ثم كتاب رقا ولك درع وحزام، وصار كل الشات 46. يوم هاب الرمح والسيف الحسام، نشفق الحوض المنايا واردين، حنها للوقفة مقابيس الظلام، مزبن المظهود لا جانازبين، ارفع احجاجك ومثلك ما يضام، ودامها تصويت ربعك مرتكين، كم رفيق انشاش في شوفك وقام، ثم خذ الجوال في عرض اليمين، ثم كتب ارقى ولك درع وحزام، وصار كل الشات 46. وابشر بعزك بذل رب الالام، بيرق المليون عده باليمين. سلامك. القصيده الثانيه: هاضت هجوس عانقت نجم السماء، ورويت قافي من بعد طول الظما، عجمي وراسي في ظنايا محتمى، ياخذ من عدود القصيد جزالها، يا لفتن بين القبائل بينه، وليحضرت ما هو حضور الهينه، تاريخها بين السحاب تعينه، ومجمله عند العرب بفعلها، رجالها
وعدتها ما تاخذ الا الكايده وناصر بن ذويني بارك ثم شايلها لا من اعطينا لطيب ليا ثمن ريف الضعيف اللي شكا جرى الزمن يوم ولد الشفي فله طمن حنا مبادينا بشم جبالها ومن شاف وقفتكم يبشر بالسعد ومن شاف وقفتكم يبشر بالسعد وتاتي صعطيره كما صوت الرعد يا لابتي يا لابتي حان الوعد حنالها يا محزميه حنالها ما عاد باقي شيء والبيرق لنا باذن الولي وبعزم ربع من ثنا بالصوت ما هي بالحرايب والقنا يا لابتي نطير السعد يبرالها وسلامتكم رضاكم.